الله اكبر. يعني هسه شلون بالله، انا راتبي 10 ملايين وعائلة كاملة برقبتي، ابتديت مو صرت مهندس. هو ايش بيه ابوي؟ هسه شو قال عن الفلوس مال بوق؟ هو اصلا حتى مو مهندس. ايه، هاي فلوس واخيرا صار وقتها، هسه اضمن بالبنك. تاكسي. بابا، حلوة هالجنطه، جيب مثلها. چا شنو؟ ايش بيها هاي؟ ان اول وثالث اثنيناتهم نوصل بين فلوس، ما تختلف. كافي، يلا روح البنك. هسه حلو، بهاي فلوس راح نكون نفسنا وسدد ديون، بس ابوي راح ياخذنا كلها اليه. تجيبوه شوف كيف ياخذ كلن. يا اهلا وسهلا، سولف بسرعه، ايش عندك؟ السلام عليكم رئيس، وداعتك كل شيء ما بايق. هو عم يعني دايخ حبيبي، ارجع، هذا طريق مسدود. لا لا، وشنو ذا؟ لا بايق. يلا يلا يا ريس، راح ارجع، الله. بابا خالي، دايخ ما دايخ، بايق ما بايق، ارجع يلا. علوب شيل ولك، احنا جماعة تترك. كافي عمي، الرجال مبين عليه دايخ، عوفوا، يلا ارجع. قصير. غير هذا ما دايخ، ذاك عليكم، ارجع. كافي يا ولد، عنده عائله، خليه يرجع لبيتهم. ولكم يا ابويا، ولكم رادوا يسجنوني. اسف على المقاطعه، بس انت نسيت، شو اسمه، تفضل هاي مالتك مال مسواك. يلا، واعذرونا على المقاطعة مرة ثانية وتاخرت على الواجب، الله ياكم. اسف على اللي راح اقوله، بس احنا ليش دزينا هذا المطي؟ عندي فكرة، خلوني انا وشوف شلون راح ادبرها. بكل بساطة راح اروح بلابس جنتلمان واروح اتبرع لآلة البنك، لان احنا اغنياء وحتى عايشكم ملوك. سلم نفسك وجاي تسوي وقل لي وين رايح. تدري باللي انت جاي تسويه مخالف للقانون، وخاصة بهيج مكان، فيلا حبيبي قدام للسجن. مو خوش خطة. لا والله صراحة. فاشلة. هو شو اسوي بالله؟ كافي، لا انت ولا هو، خلوها يمي. بالبداية راح ادفن الفلوس ويكضوني الشرطة، بس مو مشكلة، راح انحكم 20 سنة. اقدر اشرد مجرد حفر الحائط بالخواشيق، خاشوقة واحدة ما تكفي، فمو مشكلة، راح يستغرق هالشي 20 سنة، اقدر اشرد. وبعد ما اشرد راح ارجع والقى الفلوس واقدر اعيش. عايشين هاي وينهن؟ نازل نازل. هلا والله، عاش من شافك. بس قولوا لي شلون اندلت الفلوس؟ وسع وسع ليه امير؟ ايه، من هذا؟ شو السالفة؟ ما عرفت، هذا ابونا. يعني شنو؟ معقول ايش احسن بيتنا؟ عفو عليك. يابا شنو؟ هو ما طبيعي، مو خوش خطه. بعروره، ترى خطتك هاي. وشنو حلوة تبوقون فلوسي؟ عمي دزونا من ذني وتابعونا انستا بال bio، وسويت قناة جديدة مال يوتيوب. الله يعافيك.